ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد لا فيديو غادي نعطيكم لي طومبيراتور اللي كاينين في بعض المدن الكندية. كاينين بزاف ديال الناس كيخافوا يمشيو لكندا. علاش؟ حيت واحد البلاد اللي الجو ديالها جد بارد، ولكن كاينين بعض المدن اللي ما فيهمش الجو بارد بزاف. هادوك المدن اللي كاينين في مقاطعات في لا بروفانس ديال لا كولومبي بريطانيك تيكونوا شويه سخان على لي زوتر فيل. دابا فهاد لا فيديو غادي نحاول نعطيكم لي طومبيراتور ديال كيلكو فيل دو كندا. حنا اليوم اوني لو سامدي 23 جانفي. المهم اول مدينه اللي غنطرقوا ليها هي مدينه فانكوفر بريتيش كولومبيا كندا. اليوم السبت، دابا في هاد الوقيته، دابا هما سامدي، دابا عندهم الساعه الواحدة صباحا 1 دو ماتان طون كلير. المهم سامدي لا تمبيراتور كاينه اونتر 5 دوغري، لا ماكسيمال سي 5 دوغري ولا مينيمال 0 دوغري. غدا ديمونش لا ماكسيمال سي 4 دوغري، لا مينيمال سي 2 دوغري. Lundi 25 janvier, la maximale c'est 4 degrés, la minimale c'est 1 degré. Mardi, le 26 janvier, la maximale 7 degrés et la minimale 1 degré. On constate que les températures sont en train de hausser. Les températures qui sont là. Mercredi, la maximale c'est 6 degrés ou la minimale c'est 1 degré. المهم غادي نحاولوا نشوفوا هاد فانكوفر فينا بلاصه كاينه. فانكوفر، انا غادي نطابي فانكوفر ونشوفوا التواجد ديالها على الخريطه. المهم هي واحد المدينه كتطلع على البحر الهادي، l'océan Pacifique. هي فانكوفر. Port animé de la côte ouest en Colombie-Britannique, Vancouver fait partie des villes les plus densément peuplées, فيها الناس بزاف et cosmopolite du Canada, وفيها بزاف ديال الأعراق. Prisée pour les tournages de films, il est entouré de montagnes et accueille une scène artistique, théâtrale et musicale très vivante. المهم حنا نشوفو فين كاينه فانكوفر. غادي نحاولوا نصغروا شويه الخريطه باش نعرفوا فانكوفر فين كاينه بالنسبه لكندا. هي كي قلنا كولومبي بريطانيك. هي خريطه ديال كندا. هي كندا جات في الويست، كي قلنا في الويست، جات في الويست. ها هو لوسيون باسيفيك نور. هي كان ايتازوني. المهم هنا فين كاينه فانكوفر، في هذيك البلاصه الحمراء في لو بوين روج. المهم واحد المدينه اللي بالنسبه لي زوتر فيل الي بلو شود. دابا غادي نشوفوا واحد لوتر فيل سميتها فيكتوريا. فيكتوريا حتى هي جات في لا كولومبي بريطانيك. غنديرو ميتيو فيكتوريا. في بريطون هاد فيكتوريا حتى هي ما فيهاش لي طومبيراتور نيجاتيف. حتى هي اون فيل اللي عندهم حتى هما دابا الوحده ديال الصباح. samedi 23 janvier 2021, température maximale 6 degrés, température minimale 1 degré. Il est d'aba. Dimanche 24 janvier, température maximale c'est 6 degrés, température minimale c'est 2 degrés. Lundi 25 janvier, température maximale 6 degrés, température minimale 2 degrés. Moi, c'est entre 6 et 2. هاد ولا بغيتو تعرفوا فين كاينه فيكتوريا، تي قريبه لفانكوفر، تي في لا كولومبي بريطانيك. المهم انا عطيتكم هاد لي طومبيراتور غير باش تعرفوا كندا ماشي كندا كلها بارده. فيكتوريا غنديروا فيكتوريا كندا.
Victoria. Victoria, capitale de la Colombie-Britannique, se trouve sur une zone escarpée à l'extrémité sud de l'île de Vancouver. La ville qui compte de nombreux espaces verts, libre al-Khdora, est connue pour ses activités de plein air. Le passé colonial britannique de la ville se retrouve dans son architecture victorienne. المهم غادي نحاولوا دابا نشوفوها فين كاينه. حيت هاد لا فيديو درتها على قبل لا طومبيراتور. هانتوما نكبروا شويه. هي جات شويه تحت فانكوفر، هي فانكوفر شتيها جات تحت، جات في لو سود ديال فانكوفر، وجات حتى هي في الويست، جات قريبه لي زيتازوني. شتي كي جات قريبه لا فرونتيير مع لي زيتازوني. هي جات في الويست ديال كندا وكتطلع على لوسيون باسيفيك نور. دابا غادي المهم هاد جوج مدينات الجو ديالهم شويه زوين. غادي نحاولوا نشوفوا اون اوتر فيل. غادي نشوفوا لا فيل دو مونريال. حيت اغلبيه الناس يمشيو لمونريال، غادي نديروا مقارنه بين فانكوفر ومونريال في هاد لو 23 جونفي. ها هي مونريال كيبيك كندا. samedi le 23 janvier 2021. دابا عندهم 4 heures du matin بينه وبين فانكوفر 3 السوايع. دابا عندهم moins 11 degrés Celsius. La température maximale c'est moins 11 degrés. La température minimale c'est moins 16. نتوما غتشوفوا au fur et à mesure de la journée. بلي كتسخن في الليل، كتبرد في الليل زعما. moins 11 moins 16. Dimanche 24 janvier 2021. La température maximale c'est moins 9 degrés. شتي راه فرق كبير بين مونريال و فانكوفر و فيكتوريا. La température minimale c'est moins 15 degrés. المهم lundi 25 janvier, la température maximale moins 8, la température minimale moins 15 degrés. Montréal, c'est une ville qui est très froide. غادي نحاولوا نشوفوا Montréal sur la carte. Donc Montréal est la ville la plus importante du Québec et la deuxième ville la plus peuplée du Canada. تاني دولة اللي فيها أكبر عدد السكان après Toronto et avant Vancouver. Donc Toronto il fait الناس بزاف، فيها أكبر عدد ديال السكان، موراها مونريال وموراها فانكوفر. superficie 431,5 km². المهم ميتيو اللي كاينه دابا moins 11 degrés C. Population 4 millions d'habitants selon les statistiques de 2016. دابا غيكونوا كثر. Population de l'aire urbaine 4 millions. Population 1,78 millions. 2017. Organisation des États-Unis, province Québec. المهم غادي نشوفوها على الخريطه. ما عرفتش عطاتني. ها هي مونريال وداك هذيك الحمراء، دوك لو بوين روج نتوما تشوفوا. بالنسبه للخريطه ديال كندا جات في لو سود است. ها هي يمكن قريبه شويه لي زيتازوني. وي قريبه شويه لي زيتازوني. ها هي ما بعيداش بزاف على لي زيتازوني. وي
غادي نشوفو باغ اكزومبل اون اوتر فيل بحال دابا غادي نشوفو طورونطو. هاد لا فيل تيمشيو ليها الناس بزاف. نشوفو لافال خلينا في لا ميم بروفانس. لافال كاينه لافال ديال كندا و لافال ديال لا فرانس. غادي نشوفو ميتيو لافال. هاد لافال كاينه في الكيبيك. هادو حتى هما 4 الصباح بحال مونريال. دابا عندهم موان 12 دوغري سيلسيوس. اليوم سامدي 23 جونفي. هانتوما باش تعرفوا لا 23 جونفي 2021. La maximale c'est moins 11, la minimale c'est moins 17. Dimanche 24 janvier, la maximale c'est moins 8 degrés, la minimale c'est moins 17 degrés. Lundi maximale moins 8, minimale moins 17. المهم كتلاحظوا لي températures طايحين بزاف. المهم لافال ولا بغيتو تشوفوها على الخريطة راه قريبة لمونريال. نديرو لافال كندا. لافال كندا. المهم هي لافال. هنا غادي نصغرو الخريطة بحال كيما فين نديرو. كنسينو لا كارت تشارجا. Ça prend du temps. هي لافال قريبة لمونريال. شي ما بعيداش بزاف على هي قريبة لمونريال. فوق مونريال نور ويست. ما بعيداش بزاف على لا فرونتيير امريكان. وجات في الويست. هي جات في الويست. هي بانت هذيك لا فليش. جات في الويست قريبة للوسيان اتلانتيك نور. غادي نشوفو دابا باغ اكزومبل نشوفو اوتاوا. هي اوتاوا. اسمحوا لي ميتيو اوتاوا. هانتوما ميتيو اوتاوا. هاد البلاصه سميتها لونتاريو. سي اون اوتر بروفانس. هانتوما samedi 4 heures. Samedi 23 janvier 2021, c'est 4 heures du matin, partiellement couvert. D'abord la température c'est moins 13. La maximale c'est moins 13, la minimale c'est moins 18. Dimanche, la maximale c'est moins 10, la minimale c'est moins 18. Lundi, la maximale c'est moins 8, la minimale c'est moins 14. كيف لاحظتوا ce sont des températures négatives. Température négative. À part Victoria ou Vancouver, فين ما مشيتي كاينين des températures négatives. Ottawa est la capitale du Canada et se trouve dans la province de l'Ontario au sud-est du pays, à proximité de la ville de Montréal, قريبة لمونريال, et de la frontière des États-Unis. Située sur la rivière des Outaouais
Elle abrite la colline du Parlement et son architecte victorienne grandiose, ainsi que des musées comme le musée des Beaux-Arts. المهم غادي تشوفوها في الخريطة فين كاينة. هيا اوتاوا. المهم هي جات شوية à l'ouest de Montréal كي قالوا sud-ouest de Montréal. هي جات في l'est du Canada. عرفتي علاش هاديك هي جات في l'est du Canada وقريبة لي زيتاجوني. غادي نشوف مونكتون. غادي نشوفو بزاف ديال لي فيل. المهم الا بقى ديال ليسباس في لا كارت ميموار غادي نشوفو بزاف ديال لي فيل وغتلاحظوا بان لي طومبيراتور اللي كاينين في كندا. لا فيل دو مونكتون نوفو برانسويك كندا. دابا هادو عندهم 5 دو ماتان. هادو فايتين مونريال بساعة. لا طومبيراتور ماكسيمال سي موان 7. La température اللي كاينه دابا c'est moins 7 degrés Celsius. La température maximale c'est moins 3. La température minimale c'est moins 10. Dimanche, la température maximale c'est 0. La température minimale c'est moins 6. Lundi, la température maximale c'est 0. La température minimale c'est moins 7. Mardi, المهم بهادي باردة ولكن شوية سخونة على مونريال. باش تعرفوا بلوز او موان لي طومبيراتور. غادي نشوفوا هاد المدينة ديال مونكتون فين كاينة. شفنا température. Moncton est une ville du sud-est du Nouveau-Brunswick au Canada. المهم غادي نشوفوا دغيا sur Google Maps. سينو الخريطة تشارجا. هي مونكتون هي هاديك لا فليش روج. هانتو ان بي نوفو برانسويك. المهم جات في ليست دو كندا كتطلع على لوسيون اتلانتيك. شوفوا شويه داخله على البحر. المهم باش تعرفوا. المهم هادو هما لي فيل دابا اللي تنعرف سور كندا. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون عجباتكم. ولا كانوا عندكم شي ملاحظات خليوهم ليا في التعليق. ولا كانوا انا عندي شي ديزانفورماسيون جداد غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. وهذا ما كنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. ولا عجباتكم ما تبخلوش عليا باللايك وتبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم وديروا سبسكرايب وتشتركوا في القناه ديالي باش تشجعوني انني ندير فيديوهات اخرين. وهذا ما كان، والى الفيديو المقبل.